لو قررتي تحطي غسالة الهدوم في التويليت يا ريت ما تحطيهاش بالشكل ده، ولا حتى تحت الحوض عشان شكلها مش هيكون حلو وكمان مش عملية في الاستخدام. ومش قادرة افهم مين اللي شعلق الغسالة فوق التويليت بالشكل ده. وباسكت الغسيل لو اتساب بالمنظر ده او حتى اتعلق كده برضو مش احسن حاجة. الافضل نحدد مكان الغسالة من البداية وتكون في يونت زي الشكل ده. تقدروا كمان تعملوها مخفية زي كده او حتى ظاهرة بس معمول حسابها في الديزاين. اما باسكت الغسيل الافضل والاشيك بكتير يتعمل في يونت لوحده زي كده، ومش محتاجين نشوفه خالص. لو الأفكار دي عجبتك ما تنسيش تعمليها في البيت عندك.